في جميع, في جميع حركاتي وسكناتي جميع حركاتي وخطراتي, وخطراتي وانفاسي كلها, وأنفاصي كلها دائماً, أبداً دائما ابدا سرمدا من الذنب من الذي اعلم ومن الذنب الذي لا اعلم عدد ما احاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم وعدد ما أوجدته القدرة وخصصت العرادة ومداد كلمات الله كما ينبغي لجلاج وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرى الله مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا اكرم الخلق ما لمن الوذ به سواك عند حلول الحادث العميم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولن يضيك رسول الله جاهك بي اذا الكريم تحلى باسم منتقم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وان من جودك الدنيا وَضَرَّتَهَا ومن علومك علم اللوح والقلم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفس لا تقنطي من ذله عظمت إن الكبائر في العفران كلم مِنْ مولاي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هي. لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب العصيان في القسم مولاي سل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واجعل رجاعي غير منعكس لَدَيْكَ وَجْعَ الْحِسَابِ غَيْرَ مُنْ مولاي مولاي وَسَلِّمْ دَائِمًا أَبَدًا على حبيبك خير الخلق كلهم ولطف بعبدك في الدارين ان له صبرا متى تدعه الاهوال ينهزم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واجلسه بصلاه منك دائمه على النبي حل ومنصدم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومرنحت سعاد باطل باري حصبا واترب العصا بالعيس بالنعم مولاي سلمسا ثم الرضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم والآل والصحب ثم التابعين, التابعين فهم أهل التقى والنقى والحلم والكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم واغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلوه في المسجد الأقصى وفي الحرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم بجاه من بيته في طيبة حرم واسمه قسم من اعظم القسم مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم وهذه برده المختار قد ختمت والحمد لله في بدع وفي خطم مولاي سلم سالم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبياتها قد أتى الستين مع مئة فرج بها كربنا يا واسع الكرم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم الله وقامت به عوالم الله العظيم وقامت به الله أن تصلي على مولانا محمد أن على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقلة ومناما واجعله يا رب روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الأخرة يا عظيم حسبنا الله نعمل الوكيل حسبنا الله ونعم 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 الوكيل حسبنا الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 <سؤال> حسبنا الله ونعم الوكيل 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 نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير نعم المولى ونعم النصير وفرانك ربنا وإليك المصير وفرانك ربنا وإليك المصير وفرانك ربنا وإليك المصير سبحانك ربنا وإليك المصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا لطيف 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 يا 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 لطيف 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 يا إلى حضرة روح نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى حضر شيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس الله السر العزيز الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإلى حضرة الشيخ أبو الحسن الشاذلي قدس الله سره العزيز الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين وإلهنا الشيخ محمد الحاشمي قدس الله سره اللذيذ الفاتحة رجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ويلاه هذا الشيخ عبد القادر عيسى قدس الله سره العزيز الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين أهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين وإله سيد المرسلين وأهل الله أجمعين الفاتحة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين جددوا إيمانكم ونفروا قلوبكم وزينوا ألسنتكم بقول لا إله إلا الله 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 لا اله الا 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 الله لا إله إلا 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 الله لا